السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وصلنا في لابارتي ديال لي تيب يوتيليزاتور. كما كنت قلت لكم في لا ديفينيسيون الاولانيه كاع انه في البريزونطاسيون ديال هاد الفورماسيون انه تقدروا تكرييو دي تيب بيرسوناليزي، وهاد لي تيب هادو تيكونوا créé par le concepteur d'un schéma relationnel objet ou تيكونوا بحال rapproché de celui de classe d'objet. مثلا في البروغراماسيون اورينتي اوبجي كتكري دي كلاس وفوسطهم دي زاتريبي، وتقدر دوك لي كلاس بريوسهم تستعملهم في دي كلاس اخرين باش دير لا ديكلاراسيون ديال دوطر تيب. الوغ باش نكريو هاد لي تيب يوتيليزاتور قول لي بركه عندنا من التيوريك ودوز لنا للبراتيك. الوغ بالنسبه للناس اللي قاريين لي سكيل سو اوراكل اس جي بي دي ريلاسيونيل غادي يكونوا عارفين هاد لوتي اللي سميتها اس كيو ال بلس. فوالا عامل تنخدم بلي سكيل بلس كونيكتي دابا لوتيليزاتور 6 اس 6 دي بي، يعني عطيتو البريفيليج 6 دي بي. الوغ ما تيهمناش حنا هادشي. الوغ باش نخدمو على واحد الكا ديجا بري ديفيني غادي نجيو نقلبو هنايا. فوالا مثلا عندنا هنايا هاد الطابل هذا ديال نقولو واحد البيرسون ولا ديال امبلويي. هاد لومبلويي عنده واحد لو نون، عنده برينون وعنده بيرو. فوالا اش كتلاحظوا هنا في بيرو؟ هنا برينون فارتشار بيكانو فارتشار. وشنو هو التيب ديال بيرو؟ الا جينا نطلعو في بيرو شنو فيه سونتر وباتيمون ونيميرو. يعني هاد بيرو هذا عفوا ديجا سي ان اتريبي اللي هو كومبلكس تيتكون من 3 ديال لي اتريبي اخرين. وعندنا ليست تليفون، يعني هنا ليست تليفون وليست سبيسياليتي. هادو غادي نشوفوهم في دي بارتي جايين في وسط الكور، ولكن دابا ركزوا معايا على لي تيب. الوغ غادي نخدموا على هاد الكا هادي. اول حاجه غادي نجيو لهنايا اشنو غادي نديرو؟ غادي نكريو واحد تيب سميتو بيرو. الوغ باش نكريو واحد تيب بيرو كنجيو نديرو كرييت تيب، نسميو تاي بيرو زعما تيب بيرو از اوبجيكت، وكنديرو فوسطو لي زاتريبي لي مديفينين فوسطو. مثلا هنايا انا مفهمتش شنو طرا هنايا السونتر، ماشي البروبليم هذا كيطرا لي هنا. بروبليم هذا في الكوماندر. نديرو قلنا كرييت تيب تي بيرو as objects centre. الوغ قلنا هاد تي بيرو تيتكون من سونتر وباتيمون ونيميرو. فوالا سونتر اللي هو براسو غادي يكون varchar 2 20 virgule bâtiment varchar 2 كيساوي 20 فيرغول نيميرو اللي غادي يكون نمبر. نديرو مثلا 9. فوالا كنديرو بوين فيرغول اونطري تنديرو سلاش باش يتيكزيكيتا. فوالا تيب كرييتد.
تقولوا لي حنا كرينا تي بيرو، كي غنديرو نستعملوه. الوغ نمشيو مثلا نديرو واحد ليكزامبل بسيط، غادي نكرييو واحد الطابل اللي غادي يكون سميتو، نديرو مثلا امبلويي، سميو جو بونس كاين عندي واحد امبلويي، ندير امبلويي 1. نديرو مثلا عنده واحد لو نو varchar ديال 20. فوالا دارو نو تيب ديالو varchar. ملي غادي نجيو مثلا للبيغو غتقول لي فوالا بيغو، ها هو بيغو. هاي اشنو هو التيب ديال هاد بيغو؟ فوالا شنو هو التيب ديالو؟ هو تي بيغو. حنا ديجا كريينا واحد التيب اللي هو بيرسوناليزي بحال بروغراماسيون اورينتي اوبجي تي بيغو. فوالا نكبرها باش يبان لكم شنو كنديرو هنايا. فوالا كريينا واحد التيب تي بيغو، وكريينا طابل امبلويي واحد اللي هو تيتكون من لو نو والبيغو اللي هو تيب بيغو. الا جينا نديرو واحد ديسكريبسيون باش نشوفو هذا الطابل ديالنا امبلويي، فوالا تنلاحظوا هنايا لو نو الو. الوغ بالنسبه للناس ديال لينكس اللي يكونوا عارفين هاد القضيه هادي سميتها لي نيفو دو تيبس ديال الريشيرش. مثلا حنا تنخدموا دابا حنايا غير في البروميير نيفو، المهم ما عليناش. حنا غادي نديرو دابا واحد اللعبه باش نشوفوا حتى داك بيغو اشنو فيه. بغينا حنا نديرو سيت هذيك ديسكرايب ديبت، نقول ليه قلب ليا مثلا نديرو 3 باش ما نبقاش كل مره نعاودوها. غنديرو 3 نيفو، يعني شنو ملي غنجي ندير ديسك امبلويي. فوالا شنو عطاني هاد الامبلويي؟ كيتكون من نو اي بيرو، وبيرو شنو بالناس كيتكون من سونطر وباتيمون ونيميرو. فوالا بالنسبه لانسيرسيون فوسط هاد لي تيب هذا حتى هو تري سامبل. نديرو غير انسيرت انتو امبلويي، قلنا امبلويي 1 لي تيب لي هما بريميتيف مثلا نو فيرغول نوم 1. بالنسبه هذا بالنسبه للبيرو شنو كنديرو تي بيرو. دائما في الانسيرسيون واحد القاعده عقلوا عليها، في الانسيرسيون كنستعملوا لي تيب. ماشي لو نو اللي درنا، كنستعملوا في الانسيرسيون لي تيب. عقلوا عليها كنستعملوا ها هو فوالا تي بيرو. ديجا غلط هنايا. في الانسيرسيون كنستعملوا لو تيب قلنا سونطر، كنديرو مثلا سونطر باتيمون ونيميرو فوالا تنديرو هكا. فوالا جي اوبليي فاليو. فوالا شنو درنا هنايا؟ درنا انسيرت انتو امبلويي فاليوز نوم 1 اللي غادي تخزن في نوم، وبيرو شنو درنا بلا راه لو تيب بيرو. وشنو فوسطو سونطر 1 اللي هو سونطر، وباتيمون 1 اللي هو باتيمون، و 1 اللي هو نيميرو. الا جينا مثلا دابا درنا واحد سيليكت étoile from employé je pense qu'il y a un problème au niveau de
Alors voilà, j'ai réglé le problème d'affichage avec colonne bureau A4. Non, avec colonne bureau format A30. A30 هادي شنو كدير؟ كترجع لك هاد اللعيبات هاد الشرطات هادو 30 شرطة، هادشي اللي كدير. وبالنسبة لهذا فين هو ريغليت داك البروبليم ديال لو نون، درت كولوم نون فورمات A4، يعني رجعت لي هادو A4. بالنسبة لهادو لي بالنسبة لي فارتشار كنستعملو داكشي اللي بغيتي دير مرة A4 A5. وبالنسبة لي تيب نيميريك كنديرو ديريكتومون فورمات، وكنديرو شحال ما بغينا ديال لي نومبر، مثلا 999 ولا شحال ما بغيتي. الوغ كيما كتشوفوا هنا لو ريزولطا ديال سيليكت ايطوال فروم امبلوي شنو كترجع لينا؟ بلا راه عنده نو، فوالا نوم 1. والبيرو فوالا تي بيرو سونتر باك 1 و لانفورماسيون الاخرين. الوغ مثلا بغيتي تقول لي مثلا سيليكسيوني، بغينا نجبدو مثلا هاد لو سونتر، قلت لكم لانسيرسيون كنستعملو لي تيب، اما بالنسبه للسيليكسيون كنستعملو لي نو. فوالا نجيو نشوفو، نديرو هذا باش يبقى يبان لينا شنو كنديرو. البروبليم هذا الوغ باش نديرو لانسيرس، مثلا بغينا نسيليكسيونيو نديرو واحد ديسكرايب ل امبلويي 1. فوالا كما كتبت لكم لانسيرسيون كنديروها بلي تيب، والسيليكسيون كنديروها بلي نو ديال لي كولون ديال لي طابل. مثلا بغينا نجبدو سيليكت مثلا نديرو واحد ديزالياس بوان نو فيرغول بوان بيرو بوان. مثلا بغينا نجبدو غير سونتر فين كاين from employé 1. الامبلوي 1 هو فوالا. دابا شنو درت؟ مشيت نديرو هاد السيليكسي طوال باش نقولكم اشنو درت دابا باش تفهموا كيفاش تمانيبيليو كيفاش تخدموا على لي طاب اللي فيهم بحال هاد لي تيب ديال لي زاتريبي كومبلكس. سيليكس ايطوال from employé. فوالا شنو درت هنايا؟ مشيت اكسيديت ديريكتومون لو نو، غادي نديرو كولوم نو فورمات je pense à 5 ça sera bien. Voilà, le problème c'est de bureau, c'est pas de nom. Je dois reformater le bureau. Voilà, bureau 20. Voilà. Je pense que 20 c'est فوالا. شنو درت دابا؟ جيت درت سيليكت لو نو، وبغيت نعرف غير لو نو كل نو اش من سونتر فاش كاين. كنا خدامين دابا بالغولاسيونيل روينك حنا خاصك دير الجوانتور وهذا، مثلا نهضرش على راه تقدر تكون كتميتريزي مزيان الغولاسيونيل، ولكن البروبليم هو بالنسبه لي بيرفورمانس ديال الماشين ديالك. كما كتعرفوا الجوانتور راه تيهلك لي سميتو، كيهلك لي ماشين وكينقص كاع من لي بيرفورمانس ديال لابليكاسيون، خاصه الا كانت ويب.
نشوفو هنا شنو درت، شي تربشت. المهم دخلت انا لونو وجبت هاد السونتر كي درت ليها، جيت درت سيليكت او بوان نو. الناس اللي قارين لي زالياس هذا الياس زعما امبلويي بوان نو، زعما لو نو ديال امبلويي، او هو امبلويي بوان بيرو بوان سونتر. يعني دخلت درت امبلويي طابل امبلويي بوان بيرو بوان سونتر. اشنو درت انا؟ ما درتش تي بيرو، فاش كيما قلت لكم لا سيليكسيون كنديرها بلي نو، بلي نو. دايما تفكروا فاش تبغيو دير سيليكسيون جيو ضروري ديروا واحد الديسك وغادي تفكروا ديروا ديسكرايب ديسكريبسيون الطابل ديالكم، وغادي يبان لكم هاد لي تيب هادو باش اكسيديو بهم. اما بالنسبه للانسيرسيون كنخدموا بلي تيب. جو بونس هادشي اللي كاين في هاد الفيديو هذا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نتلاقاو في الفيديو الجاي.